هذه la vidéo مع الاصدقاء والعائلة باش العائلة هنا كبر. ما غتلقى حتى واحد في هاد الدنيا يبغيك من غير الله ووالديك، حتى واحد ما غادي يحس بك، حتى واحد ما غادي يقدر يكمل معاك. عند بالك عندنا الفكرة هذاك يبغيك، لا، غير مجرد ولد، مع الوقت غيمشي كلشي. جرب ما تهدرش مع دوك اللي كانوا كيقول لك كنبغيوك وعمرنا نخليك. جرب انت ما تهدرش معاهم غير نهار واحد، غتلقاهم مشاو كيبعدوا عليك شوية بشوية. خاصك تعرف حاجة وحده، انك تزاديتي بوحدك وغتموت بوحدك وغتحاسب بوحدك. اذا عمرك تبني حياتك لشي واحد، انت من بعد غتصدم غتصدم غتصدم. ما ديرش الثقة حيت غيطعنوك اعز الناس عندك، وغتاخذ درس يخليك تكره كاع بنادم، وغتولي داخل هاد الوهم غير حيت ولفتي وما كاين مع من تهضر، وكتحس براسك كيجيك الملل بزاف، وغتشد التليفون هو اول باش تحيد الملل، ولكن راه في الحقيقة ما كتهضر مع حتى واحد بوحدك. بوحدك هذيك الساعة تقدر تتبع صالتك باش تقرب من الله سبحانه وتعالى، باش تصلح الاغلاط ديالك مع اللي خلقك وتقرب منه، وغتشوف السعادة الحقيقية اللي هي بينك وبين الله. الحب الوحيد الى غرقتي نجيتي هو الحب الله. اما هذيك السعادة اللي كتبني على شي واحد من غير الله ووالديك، هذيك غير معقدة وصافي، حتى واحد ما دايم لك في هاد الدنيا. الا ما داتو منك الدنيا ديك منه الموت. نعاود نقول لك عمرك تبني السعادة ديالك ولا حياتك بصفة عامة على شي واحد، انت من بعد غيمشي ويخليك بكل البساطة. كنتمنى هاد ال message يوصلك. سلام.